نهار تحصلي في رمضان وما تدخليش بكري الكوزينة، ديري لهم هذا الكراتان تاع الدجاج، بزاف بنين. واذا سقسيتوني على افضل كراتان طيبتوه، هذا هو، بزاف بنين، خفيف، يوجد في وقفه. هذه الوصفة لازم ديروا لها حفظ، واذا ما راكيش abonnée راكي موخده. ام جايين وصفات بزاف شابين. كيما شفتوا، جبت ال blanc de poulet ديالي، قطعته des cubes صغار وحطيته في المقله ديالي اللي كنت درت فيها شوية زبدة وشوية زيت. زدت له التوابل ديالي، نخليهم لكم في صندوق الوصف، شوية معدنوس، الملح وعصره تاع قارص وشوية la moutarde اللي كنت زدتها من بعد. حركت المكونات ديالي مليح ورحت حطيتهم فوق النار يتقلى الدجاج ديالي حتى يدخلوا الطياب مليح، يدي لي هذاك اللون doré. هنايا زدت له كاس كبير تاع la crème fraîche، 5 حبات تاع fromage fondu. رجعته فوق النار وخليته يبقبق مليح حتى يتشرب لي هذاك الدجاج ديالي، وزدت له شوية fromage cheddar هنايا اذا حبيتو. وهنايا رحت حطيته في ال moule تاعي الاسطوري، وكانت بقات لي شوية la crème fraîche، قلت نديرها من التحت خير من اللي تروح خساره. درت له شوية fromage râpé من الفوق، دخلته طاب واحد 10 دقائق من التحت وشعلت له من الفوق، تحمر وجا بزاف بنين. اذا عجبتكم الوصفة تاع اليوم، ما عليكم غير تخلوا لي j'aime، commentaire شباب كيما نتوما، abonner. سلام.